أنا قلت لم يبق شط إليه ترجع الصفوف، ولا مقام عليه يهدم الشجن. لا شيء إلا ما نينا تصبرنا، الحمد لله لا أهل ولا ولا. خذيت يا شاب يا أمي ومرضعتي ومسقط الحبة، ماذا يا ترى الثمن؟ إني لأخجل إذ أني بقيت على قيد الحياة وأمي لفها الدفن. بما التعلل قلبي صار ينظرني، سلم على الموت فيه العيش والسكن. وكيف أحيا وتحت الأرض أوردتي، وفي التراب من الأحباب لي مدن. وأين أذهب كل الأرض ترفضني وتزدريني، وكل الأرض تمتهن. ونحن من نحن الشمس فوقهم، ونحن العين والأذن. كل الخرائط جزء من خريطتنا، فكيف تعلو على أسيادها الجبن؟ يا أيها الموت ما أحلاك من وطن، لمن أتاك شهيدا جبنه الوطن. ودعت غزة وقلبي في أزقتي، وذكرياتي وروحا عافها البدن. وصرت أشكو لربي ضيق جامعتي عما بنفسي وما لا يوصف الحزن. كل الذين تأملنا بنصرتهم لنا تخلوا، فسجل أيها الزمن. أهل الفنادق لا عست فرشهم، يزداد فيهم قباءهم كلما سمعوا، ويقلقون صباحا إنهم رقدوا، ويقلقون مساء إنهم سكنوا. يستنكرون على الشاشات مجزرة، وكلهم بدماها تفدري. يا تارك الفرد مستغن بنافلة، والله يوم اللقاء لا تشفع السنن. يا تارك الفرد مستغن بنافلة، والله يوم اللقاء لا تشفع السنن. يا شام لو كانت الأحلام تنقذنا كنا حلمنا، ولكن كلها دخن. فكان لا بد من حرب نعيد بها عصر النبي، وفيها تدرأ الفتن. نريد أن نرجع الدنيا لقبضتنا، أن يعبد الله لا أن يعبد الوطن. نريد أن نرجع الأمجاد دولتها، أيام كنا يدا تدعى بها المحن. أيام إن عارضت صنعاء عارضة صاحت دمشق وبغداد هدى. الفرح ما كان لولا قبله حزن، والسر ما قال إلا بعده علن. والطفل مهما له قدمت من أكل يظل أطيب شيء عنده اللبن. إذا أحن ومثلي كل منتهي إلى الزمان الذي ما فيه منتهن، فكيف أسكن بيتا أطمئن به وطفلة في بلاد ما لها سكن. وكيف ألتذ أو أهنى بمائدة ويشتهى في بلاد الخبز والجبن. يا طائرات الصفي يا أمة تعظي، يا ساسة استنكروا، يا قوم لا تهنوا، تكفل الله فيكم بالنبي، فلا خوف عليكم من الدنيا ولا حزن. الأرض مهما لنا في الغربة اتسعت، يظل أرحم من أرجائها الوطن. قل للطبيب وشمس العمر ضاربة، إذا انقضى أجلي ما تنفع الحقن. قل للطبيب وشمس العمر ضاربة، إذا انقضى أجلي ما تنفع الحقن. بالله رب السماء والأرض معتصم، وفيه صدري إليه السر والعلن. ولست أقطع آمالي بثورتنا، لكل وجه قبيح آخر حسن.